برشا قصص الحب العربية تنتهي بفراق ولا بتضحية. قيس وليلى، عنتر وعبلة، جميل وبثينة. حتى في أغانينا اليوم الحب مربوط بالوجيعة أكثر من النهاية السعيدة. السبب مش من إنه العرب يحبوش السعادة، السبب في ثقافتنا علمتنا إنه الحب مش مجرد إحساس، الحب مسؤولية، الحب صبر، الحب تضحية. في برشا العلاقة ما تخصش شخصينا كهو، تخص عائلتين، تقاليد، مجتمع كامل. بينما في برشا ثقافات غربية السؤال الأول يكون: هل أنا سعيد مع هذا الشخص؟ أما عندنا السؤال ينجم يكون: هل العلاقة تنجح داخل حياتنا وعائلاتنا؟ وهنا ما فماش الصحيح وغلط، كل ثقافة عندها قوتها. ثقافتنا تعطينا العمق والانتماء، والثقافات الحديثة تعلمنا أهمية الحوار والوضوح. يمكن الحب الحقيقي اليوم مش إنك تختار الشرق ولا الغرب، أما إنك تجمع بين الاثنين، تحب بالقلب تتواصل بالعقل. وانتي شنو أهم حاجة بالنسبة ليك في الحب؟ الحرية ولا الالتزام؟